اهلا، صباح الخير ولمس الخير يا وجه الخير ونهاركم زين. توحشتكم ياسر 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 ياسر، واسمحوا لي ياسر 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 طولت عليكم في لا فيديو تاع المره هذه. كنت مريضه البنات، كنت مريضه فريمون، اعذروني. ما يبعدني عليكم غير حاجه قاويه عليا، غير المرض البنات، صدقوني غير المرض. قبل ما نبداو الفيديو تاع نهار اليوم، قبل ما نبدا نهضر وما نسكتش، نصليو على الحبيب على المصطفى عليه افضل الصلاه والسلام. البنات اليوم فيديو روتين تاع كوزينة. ان شاء الله الفيديو هذا يلقاكم باحسن الاحوال، ان شاء الله الفيديو هذا يلقاكم متهنين وبصحة جيدة يا رب العالمين. بديت لكم الفيديو تاع اليوم من الصباح، يعني الفيديو تاع اليوم صورته لكم من اللي نط حتى لرقدت، صدقوني من الصباح للعشية. سيتي اون روتين في الكوزينة، يعني مع بعضنا انا وسلافاتي تو لانيفرسير تاعي البنات، زدت عام ولا عندي 31 سنة. كبر العبد. دونك هنا وجدت قهوتي الصباح باش نشرب حليبي، اي كوم دابيتود في الويكاند وجدتها لروحي، ما شربتهاش انا، شربوها وليداتي. هذا لو غاتو البنات دارت وسلفتي نديرو معاكم، يعني ما صورتش لا غوسيت مي عجبني ياسر، خلا خلا خلا. اون ديغي اون بات سابلي مع لا كونفيتور والكاوكاو، الي ايبر بون ايبر ليجي اي ايبر فاسيل، ساهل، خلا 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 خلا. كما شفتوا هنا حطيت شويه حليب. قولوا لي البنات لا كان غير انا ولا الناس الكل، دائما كي نعمر الكاس تاع الحليب ما نشربوش، سورتو في الويكاند مع ولادي. انا نجي نحط المغرف، هو نحي لي هذيك، ديري لي هذيك، اعطيني هذيك، ماما جو فو سا، ماما ديري لي هكا. المهم الحليب انا وياه ما نتفاهموش في الويكاند، خاطر قد ما نحط القطره اللي حطيتها وخليت منها. شربت حليبي وشربوا هما بلوتو، انا شكليت بالواقفه واش كتب ربي سبحانه. ورحت البنات نبدا نهاري، نبداو التحضيرات تاع العشيه. حنديرو باربيكيو، يعني باينه نديرو باربيكيو لانيفرسير تاعي. تلمينا كل، جاو خواتات راجلي ورجالهم وولادهم وحنا يعني عيلة راجلي، وفوتناها مع بعضنا. انا بريباري درنا باربيكيو. الباربيكيو كيما على بالنا مليح له اللمه ومليح له الغاشي ومليح له العباد في الدار. احلى حاجه نديروه في الصيف. براتيكمون انا في الصيف يعني على بالكم السخانه وهذيك، من العبد ما يقدرش ياكل في الصيف، ماشي كيما الشتا دركا. ديري مرقه، ديري لوبيا، ديري عدس، ديري سوب، ديري هكا الناس ياكلوا. مي انا في الصيف براتيكمون عندي شاك دو جور نديرو باربيكيو، نديرو في لا تيراس، وما يجيناش حلو كيما كي نكونوا ملمومين الكل. كي يكون الغاشي في الدار والاخر عنده حلاوه واحده اخرى كي يجيو الغاشي هكا. ما كي نعود انا وراسي وراس سلفتي ووليداتي برك وعزوزتي، ما كانش حلاوه. جوغ زوست بور لو شارم برك تاع الدراري يجريو ويلعبوا في لا تيراس ويوجدوا معاك، هام يعمروا في لي بروشيت، هام يطيبوا معاك، هام يوجدوا في الطابله، جوست بور سا. دونك انا البنات كيما شفتوا شريت من كل حاجه شويه شويه. اول حاجه بديت بها عدلتهم، نحيتهم من البابي وهذوك، ورحت ندير لا مارينات تاع البولي. هنا عندي صدوره تاع البولي، راح نقسم النص نديرو افيك اون مارينات، والنص الاخر نديرو شحمه وملح برك. يعني باش نكون صريحه معاكم، انا جو بريفير اللي يجي غير بالشحمه والملح. بور موا الشوا فوق الفحم غير شحمه وملح. هنا البنات لا مارينات تاعي استعملت بصله كبيره، اسمحوا لي على الحس تاع دراري صغار. دونك انا استعملت بصله كبيره، حطيت فيها الملح باش تهبط لي الماء. انا نسحق غير الماء تاع البصل. يعني لا غوسيت هذه البنات جبتها من عند واحد لو شيف سيرياني، نسيت اسمه، يعجبوني وصفاته ياسر ياسر، وجربتها ديجا معكم في الشاورما، عجبتني خلا خلا خلا. الماء خاطر البصل كي تقصيه ولا تربيه وتحطيه كل، ومن بعد كي تشوي اللحم ولا يتحرق البصل ويعطي مراره كي البصل كي ثوم. دونك نستعملوا غير الماء تاعو، نستخرجوا غير البنه نديوها نديروا بها لا ماريناد. هنا بنتي راكم تشوفوا تعاون فيا، حبيبتي هنا تعاون فيا صباح. قلت لكم نستخرجوا الماء هذاك والملح هذاك البنات يساعدنا باش كيما على بالنا اي خضره تحطي لها الملح تسيب الماء تاعها. دونك البصل نخليه ندير به حاجه واحده اخرى. انا طيبت به الغداء اليوم باسكو راني ندير لكم في المونتاج اليوم السبت، وحنا درنا العشاء البارح. انا لانيفرسير تاعي بالسبت، بس حنا درناه بالجمعه. خاطر السبت البنات تعبانين، ولو لوندومان نديو الدراري يقراو، والاخر صافي اون با بروفيتي. دونك درناه قبل بالنهار. دونك كيما شفتوا البنات هاو هنا مسحت لا كاميرا بالتريكو، ما حبيتش نحيها مونتاج. هنا الماء تاع البصل تاعي ندير فيه ثوم. الثوم البنات سوا قصوه بالطول برك، يعني ماشي صغير حتى هو كي البصل، باش ما يتحركش في الطياب، من بعد تقدري تنحيه. ولا ديريه كيما ناد جلي اكرازي. انا جو لو بريفير اكرازي، يعني لازمني نشري مهراس، ما عنديش مهراس، سوا نشري مهراس سوا نروح عند ماما نديرها تاعها. آه، انا حطيت اون بواط دو ياغورت ناتور. لكن ما عندكش ياغورت ناتور تقدري ديري شويه رايب الا عندك الرايب، ولا شويه حليب الا ما عندكش الحليب وما عندكش الرايب، ولا ما عندكش هذو كل تقدري ديري من غير لحظه وفرات.
دونك هنا البنات حطيت واحد النص كاس ولا ربع كاس تاع زيت و دو سيترون صغار. الا عندك واحده كبيره ديري واحده كبيره. درت فلفل كحل، ملح وراس وفلفل عكري، ودرت السماء هذا تاع الصويره اللي ديسپونيبل اللي تري بون البنات في لي ساندويتش وفي لو بولي، يعطي واحد الذوق يهبل يهبل. هنا البنات كيما قلت لكم لو بلون دو بولي جي اشتي كو لو بلون دو بولي. قلت لكم البنات لو بولي انا شريت البلون دو بولي، نتوما تقدروا ميم لي كويس ديروهم، يعني تنحيو لهم تنحيو العظم تاع لا كويس وتقصوهم كيف كيف يجي بنين خلاه لا كويس. يعني انا جو بريفير لا كويس، مي لو بلون يزكي خير من لا كويس سي تو. مي لا كويس تجي طريه والمهم تعطي بنا خير وخير. دونك كيما راكم تشوفوا البنات قصيتهم شويه كبار، خاطر البولي كي تشويه على الجمر فو ميو شويه كبير يدخل له الطياب فيت في، والداخل يجيك موالو يعني يجيك طري. خير من تقصيه صغير يتحرق من الفوق ويقند لك من الفوق والداخل ما تلقايش فيه الروح. دونك كي تقصيه كبير ميم الا تحرق لك وزاد لك شويه في الطياب من برا، الداخل تلقايه يعني سوا. هذه هي. وكملت هاكم تشوفوا البنات، درت لا ماريناد، درت لو بولي قصيته ودرته في لا ماريناد ونحطه في الفريجيدار. هنا مارينيتو واقيلا جويه 8 تاع الصباح، انت تقدري ديريه في الليل الا عندك الوقت. انا في الليل قضيت ودرت كلش، من بعد دخلت للدار كنت ميته وغزمور تحت شويه البنات. والله العظيم حسبت روحي كش ما عندي من مالادي ماشي مليحه ولا. ومن بعد فينالمون سوني جوست اون كيسيون دو روبو. سمحوا لي على صوتي برك. انا رحت ندير لي كاروت مشرملين، يعني نورمالمون الناس كل يعرفوهم. قشرت لا كاروت قصيتها نحطها تفور مع شويه ملح برك، ما ندير لها والو يعني اباغ الملح، ونحطوها تفور ما نخليوهاش طيب ياسر حتى تهرى، يعني تخليها طيب ماشي كروكونت وماشي طيبه خلاص باش تجيك مليحه. ورحت جبت الفلفل، راح ندير الدرسه البنات، جبت الفلفل حار وفلفل حلو، شريت شويه لا طوماط. اليامات اللي فاتوا كون نشري لا طوماط نطيح في لا طوماط هذيك تاع السلطه البيضه ما فيها حتى بنه. وغزمون المره هذه جاتني سالاد، يعني لا طوماط جاتني مليحه. والراس تاع السلطه المره هذه كيف كيف رحت نقضي من عنده، مولف يعطيني خضره تهبل. مي مالوغوزمون لو ويكاند هذا قال لك ما فهمش، رحت عنده قال لك الدنيا كل فرغت. المهم عطاني الراس تاع السلطه دايوغ عطاه لي من عنده باسكو ماشي جديد. دونك نظفت السلطه حطيتها دو كوتي، ورحت نقلي في الفلفل تاعي. بديت قليت الفلفل الحلو والفلفل الحار، لا طوماط. دوك تشوفوا كيفاه درت لها يعني الدرسه تقدري ديريها هكا ولا الحميص، ولا تقدري ديريه مقلي كوم تقدري ديريه مشوي. يعني انا في دارنا باغ اكزومبل كي نقولوا حميص يتشوى يعني تشويه فوق النار. كي جيت عند دار الشيخي لقيتهم يديروا هكا ايبر بون. حنا باغ اكزومبل جداتي يديروا هكا ربي يعيشها لنا ان شاء الله، كانت تقليه هكا ودير لا طوماط تقليها. مي بنتو كيفاش ديرهم البنات، جامي واحد يقدر يدير الفلفل المقلي والطماطم تاعها. يعني واحد البنه حتى ماما تقول لي جامي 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 نقدر نديرو، ولا ميم ديري لا ميم غوسيت تعطيك لا ميم غوسيت افيك لي يعني بحوايج اكزاكت، مي جامي تخرج الحاجه كيما تاعها. جداياتي حبيباتي توحشتهم خلا خلا خلا. يعني المره هذه ميم كاينه كورونا بصح نروح لازمني نروح نطلع عليهم ان شاء الله. وهنا البنات كيما قلت لكم لا طوماط هاهي وين قشرتها نحيت لها القشره وقصيتها، درت معها شويه ثوم وسنينه ثوم وقيله، فلفل كحل وملح وشويه زيت، وحطيتها طابت كومي صوص طوماط يعني. والفلفل دو كوتي قشرات وسلفتي كي كمل طاب قشرات. وهي لقيت لا كاروت تاعي طابت، وجدت لها الشرموله تاعها، يعني درت لها الكمون الثوم والملح. نورمالمون الهريسه والمعدنوس، كما انا ولادي ما ياكلوش المعدنوس وما ياكلوش الهريسه، ني ولادي ني ولاد سلافاتي، دونك ما درتش الهريسه والمعدنوس. مي هذاك هو سر الشرموله تاع لا كاروت هذه تاع السلطه. وتحطيها سخونه في هذاك الزيت وتحطيها دو كوتي تشرب هذاك الزيت والكمون والاخر وتجي تهبل تهبل تهبل. حطيتها دو كوتي. وهنا كان عندي الغرس شريته، دونك قلت نقيه كش ما ندير به حويجه. قلت لكم البنات كملت نقيت الغرس تاعي ورحت وجدت لا مايونيز. لا مايونيز وجدتها معكم قداه المره، يعني جوست برك باش نعتلكم. وجدت تحضيرات مسبقه البنات كي يعود عندكم عرضه ويعود عندكم ضياف ويعند يعني سختو تعودي وحدك. يعني انا اوغوزمون كو جيتي با سول، يعني انا وسلافاتي تعاوننا، يعني انا وزوج سلافاتي تعاوننا. مي كي تعودي وحدك كيما هذه مايونيز، لا سالاد دي كاروت، لي ماريناد والاخر توجديهم لافي كوم سا tu es très à l'aise. غدوه يكونوا عندك غير حوايج صغار ديريهم ما تتعبيش، سورتو كي يعود كاين غاشي. يعني حنا الله يبارك اوني اون فامي نومبروز يعني بالدراري. هنا شوفوا لا مايونيز تاعي البنات كيفاش سهله، على بالكم درتها معكم ديجا قداه المره، جوست برك بور لو بارطاج باش نعطيلكم واش وجدت. درت زوز بيضات شويه ملح سنينه ثوم، وحطيت لو ميكسور ودرت فوقو زوز كيسان ابوبري زيت. ومن بعد درت بالميكسور حتى شفتها حكمت روحها خلاص لقيتها ناقصه شويه زيت، زدت لها شويه زيت
ومن بعد في الاخر درت لها الخل وهي واجده. لا مايونيز تاعي بنينه بيضه تهبل ووجدت. وهنا الحميص قلت لكم سلفتي كملت قصت الفلفل نقات وقصات وخلطات وزدنا فيه شويه زيت زيتونه. الغرس تاعي وجد طري يهبل يسخف. لا صلاد مشرمله كيف كيف. رحنا رتحنا شويه كملنا البنات جويه ل10:30 هكاكا. رحت رتحت شويه ورجعت فيغ 1:30 هكاك. بديت نقص في الحوايج اللي راح نستعملهم يعني للباربيكيو. هنا الفلفل البنات راح نقصه للبولي اللي فيه لا ماريناد. البولي اللي يعني اللي حضرته معاكم هذاك ندير معاه شويه خضره يعني مليحه من الدراري تدخلي لهم شويه خضره ويعطي بنا الخضره تعطي بنا وبوفي با ايماجيني قدواه. استعملت فلفل حلو. نتوما الا تاكلوا الحار تقدروا ديروا شويه حار. البصل ولا طوماط تقدري ديري واش اسمه باذنجان تقدري ديري واش اسمه لا كورجيت اي حاجه خضره تقدري ديريها مع لي بروشيت تاعك تاع لو بولي ماريني يعني الخضره كله تدخليها لوليداتكم ما يفيقوش بها ميم با. ومن بعد قصيت الكبده وقصيت اللحم. انا اللحم نقصه هو نقصه شويه صغير اي بورتون المره هذه عطاني حبيت انا نلحق موالفه دابيتود نشري الفيلي للباربيكيو. المره هذه ما لقيتش الفيلي. اعطاني ستيك طريخ لا نديري فيلي راكم تشوفوا في اللحم تاعو ديجا كيفاش يبان تقول طايب هو مش طايب طريخ لا. الكبده تاني نقصها البنات شويه كبيره باش تقعد فيها الروح كيما على بالنا الكبده ما فيهاش روح في الطياب يعني تقصيها من تلقاها تحطيها من تلقاها طابت من. المرقاز كيف نحطو كعب البنات. ومن بعد لي بروشي دوك تشوفوا كيفاش نعمرهم. المرقاز يعني من الاحسن تشريه دائما من عند بوشي اللي يكون بوشي دو كونفيونس يعني باش يكون على بالك باللي نظيف ويعطيك غير الحاجه نظيفه وغير الحاجه جديده. هذه ما لازمش تشري المرقاز من اي حانوت تروحي له تشري المرقاز. والحاجه ليليمون فاغ يعني تاع الباربيكيو هي الشحمه ناخذها سمت. الشحمه سي ليليمون فاغ اللي كنت نقص فيها في الاولى البنات هذيك عطاها لي البوشي تاعي. هذه قعدت لي من لا دال على بالكم كل بلي درت لا دال قعدت لي من لا دال. هذه تاع الخروف هذه هي الشحمه لا ميور شحمه اللي تجي في الباربيكيو. هذه تاع الملفوف قلت لكم البنات هذه هي سي لا ميور تاع الشحمه تاع الملفوف. هذه هي اللي مليحه يعني للشوا. فو ميو العبد دائما كي يذبح ولا يخلي الشحمه هذه جوست برك للباربيكيو فوالا. دونك قصيتها حتى هي كانت كاينه شويه برك سينو انا نحب نديرها ملفوف مع الكبده. هذه لا مارينادا البنات اللي درناها مع بعضنا فو ميو كل شويه تحكمي تخلطيها باش يشرب الزيت هذاك اللي لداخل يشرب لا ماريناد لو بولي تاعك. هذا لو بولي اللي قصيته قلت لك باش نديرو بالشحمه. الخضره هذه قصيتها باش نديرها مع لو بولي ماريني والاخرين نديرهم ملح برك. انا يعني جو سوي كونتر الشوا ولا الباربيكيو. قلت لكم البنات انا بور موا شوا ملح لا غير يعني ما ندير فيه لا لي زيبيس لا حتى شي كيما نشوف هكا اللحم يديروا فيه البصل ويديروا فيه الخل ويديروا فيه الاخر. يعني بور موا واحد يشري طرف اللحم مليح ويملحوا فقط تقعد البنه تاع اللحم ويقعد البنه تاع كلش. انا حبيت نبارطاجي معكم. قلت لكم البنات سمحوا لي برك على ولدي والله ما خلاني ندير المونتاج حتى قاعده ننسى واش قاعده نهضر. هنا لا تاخت تالمون كاليتي غروند ما كانش بلاصه فريجيدير حطيناها في الكونجيلاتور اي اون لا اونليفي لا بريز. يعني البنات اللي ساعه يحصلوا وين يحطوا لي طاخت ولا وين يحطوا الحوايج تاعهم سورتو تعود حاجه كبيره ولازمها فريجيدير. نحي لا حطي لا حاجه في الكونجيلاتور ونحي لا بريز تحكم برك البروده يعني ما يتكونجلاش مي يقعد الحاجه بارده سورتو كل الحوايج اللي داخل في الكونجيلاتور ديجا باردين. وحبيت ثاني نقول حاجه واحده اخرى على لي كونجيلاتور الكبار هذو. مو شوي كونتر يعني انا عندي في الدار شوي كونتر خاطر فريمون ما يكونش منظم لداخل الحوايج وما يكونوش منظمين وما ينظم لكش يزيد لك برك غمه على غمه ما تجيش تبدي الحاجه غير تموتي. ومن بعد هنا البنات يعني جوست هذه تدبيره برك الا تقدر تفيدكم فو ميو اشتي ان كونجيلاتور يكون صغير شويه ماشي صغار خلاه هذوك خلاه اللي قد لا ماشين لافي ان بو بلو غران مي ماشي الكبار خلاه كيما اللي عندي انا. هنا البنات كيما شفتوا المرقاز انا نحط 4 في بروشيت. واللحم ندير واحده لحم واحده شحمه واحده لحم واحده شحمه يعني مام العباد اللي ما تاكلش الشحمه البنات معليش مي ليسونسيال الشحمه تمد بنا وتمد طرا ولا لافيون تاعك يعني كيما تاكلي الشحمه نحيه برك. والشوا سورتو لازمو شويه ملح زياده تملحيه شويه زياده باش يجي مليح. وتبقى الاخرى اذواق يعني تحبي ديري ماريناد ما تحبيش ديري. انا وحده من الناس جو سوي كونتر يعني لا ماريناد في اللحم وفي الشوا جو سوي كونتر هذا هو لو شارم.
وثاني لو شارم تاع الباربيكيو يكونوا الغاشي كل يتعاونوا. كنت نشوفوا انا وسلفتي دقيقه هنا كملناها، بنتي تجري منا فرحانه مع سي كوزين سي كوزين. دي فوا العبد لانيفرسير غير سبه يعني برك جوست باش العباد يتلموا و وسيتو. سينون لانيفرسير سبه برك واحد يديرها سي وشي هي زعما كي ديري انيفرسير كل عام، سي جوست برك باش تكون اللمه العائليه ويكونوا العباد ملمومين وفرحانين والدراري سورتو فرحانين، سي لو بلوز امبورطون. وهنا البنات كما شفتوا كملنا يعني الحوايج هذيك تاع الشحمه كل كملناها، ورحت لا مارينات خليتها هي الاخر باش قد ما يشرب قد ما يجي خير. راكم تشوفوا كعبه لحم كعبه خضره دو شاك سورت يعني. وانتي كيما قلت لك ديري جريوات، ديري البيضنجال، ديري اي حاجه حتى لا كاروت، اي حاجه تحبي ديريها من خضره مليحه. كملت البنات لو بولي، كملنا كلش فوالا يعني الشوا كل كملناه. وسمحوا لي البنات الا سخفتكم شهيتكم في الجنه، مي شو اوبليجي دو بارطاجي معاكم يومياتي، وعندي ياسر ما درتش لي فيديو. سمحوا لي على لو روتار اللي درتو. دونك شفتوا البنات خلينا وش اسمه اللي بقى ذاك خفيف هذوك درتو كيف كيف مطارق وشويناهم حتى هما. هنا البطاطا كنت تحسبوا عرس كنت حاطه الكرسي اللورا وقاعده فيه نقشر، وسلفتي تقص. المهم مسكينه جابتها نهار كامل وهي تقص في البطاطا وتقلي، سورتو كي يعود الغاشي ياسر يعني البطاطا مقليه. انا حبيت ندير لا بيوري باش ما نكذبش عليكم، هما حبوا لي فريت. هذوما الحوايج تاع البنانش يعني، حوايج لي سالاد وذوك درناهم باش قلت لكم البنات لي زاكومبانيومون يعني لي سالاد اللي نعطهم لكم. ورحنا شعلنا الباربيكيو، شعلناها في لاطيراس، وواحد الريح كان توت لا جورني استرب بالعشيه حبس يعني. وهبطنا الباربيكيو هبطناها لتحت يعني ماشي وين موالفه نصور لتحت وين ندير لي زانيفرسير وين لتحت يعني. هبطنا لتحت في البالكون وطيبنا لتحت وجدنا لا طابل. بارطاجيت معكم شويه برك خاطر كاين الغاشي يعني ما نحبش ندخل في خصوصيات العباد، كيما انا ما نحبش نتصور العباد ما يحبوش يتصوروا بوغ اتر خلاز يعني. هذه هي لا طارت كانت تري بون. واحد لا باتيسري في تيزي وزو. البنات اللي يحبوا نعطيهم لادريس اللي يسكنوا في تيزي وزو يعني الكاطو تاعو هايل صح. هذا هو الفيديو تاع اليوم البنات، ان شاء الله يكون عجبكم، وان شاء الله كل عام وانتم بخير وانا بخير هذه هي. تهلاو في رواحكم ياسر وسمحوا لي على التاخير. والبنات اعطيوني دي زيدي في لي كومونتير الا تحبوا دي فيديو من نوع خاص، الا تحبوا دي فيديو هكا. اين بروشين فيديو. باي باي.